صباح الخير. واش في اخباركم التعاليق السلبية كيأثروا على البنادم؟ دابا نتوما كندخل كنقرا التعليق بطبيعة الحال. واش في اخباركم هذاك اللي تيقول لي حيد الوشام، ولا هذاك اللي تيقول لي زرع اللحيه، ولا هذاك اللي تيقول لي سير لعب ال boxe، هذاك اللي تيقول لي بدل ال style ديال الحوايج، واش في اخباركم هو نفسه ولا هي نفسها اللي كانت كتقول لي قبل: اسمحي لي، انت اختي خدامه في التجميل وعندك عيادة تجميل وفورمتك تا علاقه، سير بعدا دير غير السيليكون اللور، سير كبر غير صدرك، سير صوب غنيفك، سير نحت غير كرشك، صبغ غير شعرك ودير brushing. هي نفسها سير دير غير الماكياج، سير صوب ضفرانك. باش تعرفوا جوج وجوه. يعني قبل هي اللي كانت كتحرضني انني نزيد في الفساد، هي اللي كانت كتدفعني باش نفسد. يعني سبحان الله، كنت انا سمعت كلام ديال الناس اللي كانوا تيقولوا لي: ايوا قطع هذاك، علاش مخليه؟ ايوا كان غادرتي les hanches، ايوا كان غادرتي هادي وكان غادرتي هادي. هو نفسه دابا جاي يدير عليا الموعظة ويبقى يقول لي: بدل ال design ديال سنانك، حيد ال filler، ما ديرش الكحول، ما ديرش الريسي، حيد ال tattoo، بدل السميه، بدل التصوير ديال ال profil. هو نفسه، سبحان الله، ونفسه اللي كان كيسبني شحال هادي دابا كيشكرني. هذاك زوين لانه ما كانش متقبل ديك الحالة اللي كنت فيها قبل، ولكن هذاك ولا هذيك اللي قبل كانت كتشجعني وكتدفعني نزيد في الفساد، تقول لي بدل الصوت، دير العملية على الصوت، زيد طلع نيفك، زيد دير هادي ودير هادي. دابا جيت تقول لي: لا، حيد tattoo، حيد هادي، خصك دير اللحيه، خصك تصلي، وما تبقاش تقول للبنات حبيبه، وما تبقاش تهضر بعينيك، وما تبقاش تحرك عينيك. سبحان الله. واش فخبارك اختي، انا نهار قررت نبعد على كلشي ما شفت لا فيك انتي ولا في غيرك، وما شفت في عائلتي اللي انا عندهم دابا، ما شفتش فيهم. انا بغيت ندير شي حاجه، قررت مع راسي، انا اللي قررت. نهار قررت نديرهم درتهم راسي ودرت الشهر راسي، ونهار قررت نحيد قررت راسي. بغيت نقول لك انه انا سيد نفسي، انا سيد نفسي. انا ما عمر شي واحد كيعطيني اوامر او يعطيني شي نصائح او يعطيني شي حاجة كندير بيها. تقدر تنصحني، ندخلها من هنا ونخرجها من هنا. تقدر تقول لي شحال من حاجه، ما نتسوقش ليك. انا شخص راشد وكندير داكشي اللي تقول لي راسي. فما تجيش انت او انت تقول لي: لا، بدل الحركات، ما تهضرش بصبعك، ما تهضرش بعينك، ما تهضرش بشعرك. شوف، نهضر باش ما بغيت وندير اللي بغيت، وحتى شي واحد ما عنده الحق ينتقدني او يهضر عليا. مادام انا اختاريت واحد الطريق، هذاك الطريق غنمشي فيها كيف بغيت انا، ماشي كيف بغيتي انت ولا انت. ماشي غنمشي على كيفكم، ماشي على كيفي. نهار نبغي نزرع اللحية غنزرعها، نهار نبغي نبدل السنان غنبدلهم، نهار نبغي ندير اللحيه، نهار نبغي نحيد ال filler نحيدو، نهار نبغي ندير شي opération ما تجيش نتشاور معاك انت ولا انت. انا سيد نفسي، وانا ما عمري غنخلي واحد يتحكم فيا. كيما ما خليتوش هادي 7 سنين، ما غنخليهش دابا من هنا لقدام. غندير داكشي تيقول لي راسي. مادام انا اختاريت واحد الطريق وعارف انا فين غادي وعارف انا شنو طريق شاد، الحمد لله غادي في طريق صحيح بالنسبة لي انايا، غادي انا مزيان. انا كنعتبر نفسي راسي غادي في خط تصاعدي، خط زوين، واحد الطريق زوينة مسلكها. انا نبدا petit à petit، شوية بشويه، حتى نوصل داك المبتغى اللي بغيت انايا. فحتى شي واحد ما يدخل عليا يقول لي حجبانك، نيفك، صدرك، les hanches ديالك، وجهك، شعرك. وكان مشيتي تلاحظ على راسك. كون شحال من défaut فيك تقدر تصلحو، ولكن حنا ديما هكذا كنشوفو ال défaut ديال الناس وما كنشوفوش ال défaut ديالنا. وانا ماشي شغلي في الهضرة ديالكم، انا مادام قررت فانا قررت، لا رجعه اللور، ما كنرجعش. انا كنوفل كنشوف القدام، ولكن نتوما كتفكروني في اللور، نتوما كتفكروني في الماضي. فحنا معروف علينا الحقد والحسد والكراهيه، فحتى شي واحد ما يخليك تعيش سليم، حتى واحد ما يخليك تعيش في الحاضر اللي انت عايشه. فاكيد غادي نطلع live، غادي نوض واحد يطلع معايا يعايرني بالماضي ديالي، غادي ندير شحال من حاجة يعايروني بالماضي ديالي. لكن شكون اللي كيعيش على الماضي؟ غير اللقطاء اللي ما عندهم، اللي ما مربينش، غير اللي ما قدروش يديروا داكشي اللي درت انا، غير الجاهل والامي. الاذكياء الماضي كيديروه الطريق باش ينجحوا في المستقبل. داكشي اللي درنا حنا، درنا الماضي، ها حنا دابا في المستقبل. فهمتوني دابا ولا ما فهمتوش؟ ما فهمتوش شرحكم. وسخنا الماضي باش ننظفوا المستقبل، تشوهنا في الماضي باش نعيشوا في المستقبل. كل واحد وكيفاش طريقة العيش ديالو، كل واحد كيفاش كيبغي يوصل للهدف ديالو. واش في خبركم شحال من وحده كتمشي تخدم في شي poste كبير ضروري دوز من تحت المدير؟ واش هذيك غنقولوا عليها بانها فاسده؟ لا، دازت من تحت المدير غير باش تخدم. ملي كتمشي تخدم كتجمع الفليسات وكتولي عندها poste كبير. واش دائما نفكروا بان دازت من تحت المدير؟ لا، راه حتى انا باش نوصل لهذا المنصب درت داكشي اللي درت انا، حيت وصلت. دابا العقلية كتختلف، دابا العقلية اللي ولات عندي هي المشاريع وال business، هي كيف استثمر نفسي ومالي في خدمة نفسي واللي حوالي. donc هنا فصاعدا انا كنفكر في ال projet، كنفكر في ال business، كنفكر في ال money. ما غاديش نفكر انت اش غتقول عليا في الماضي، لانه داكشي اللي غتقول عليا انت في الماضي انا عارفه، عائلتي عارفه، كلشي عارفينه، المغرب كله عارف الماضي. فما تعايرنيش بداكشي اللي عندكم في داركم، خلي البيوت مسدوده. صباحك مبروك. صباح الخير عليكم. بغيت نسولكم، منين كيجي في بالكم العقارات في دبي، شنو كيطيح لكم في راسكم؟ شنو هو الاسم اللي كيطيح لكم في راسكم ملي كيذكر اي واحد العقارات في دبي؟ حنا دابا ملي كنجيو نقولوا تركيا تنقولوا صوفيا كلينيك ولا تنقولوا طالوني ولا تنقولوا نوفل، المهم هادشي اللي ولا تنقولوا المغاربه. ولكن ملي تنقولوا العقارات في دبي ولا في الامارات، اشنو كيجي في بالكم؟ جاوبوني عافاكم في التعاليق.